السلام عليكم، طليت عليكم بالخير والربح ان شاء الله. وبهذه الصينية تاع الخضار اللي البنه تاعها تجي روعه، اني متاكدة اللي يذوق هذا الطبق يقول لك يعطيك الصحة. بمكونات بسيطة، وقت قصير، وتحصلي على نتيجة ما شاء الله. تبعي غير التوابل ولا la marinade اللي نمدها لك، ديري نفس الطريقة وراح تحصلي ان شاء الله على نفس النتيجة. بالنسبة للخضار كما راكم تشوفوا في الصورة، طابت زبدة déjà هذيك la cuisse تاع الدجاج، غير رفتها هذاك العظم تنحالي، تدي لك واحد ساعة وربع، ساعة و20 maximum في ال four. بالنسبة للتوابل دوكا نبداو فيهم. المقطع الاول تاع اول توابل كي درتهم في ال récipient ما قدرتش نطلع هذاك الفيديو، كيما درت ما طلعليش. المهم جيبي récipient، ديري مغرفه صغيرة تاع فلفل كحل، مغرفه صغيرة تاع زنجبيل، مغرفه صغيرة تاع راس الحانوت، مغرفه صغيرة، نص مغرفه تاع كمون، نص مغرفه تاع كمون. زيدي ديري مغرفه متوسطه تاع la moutarde، ماشي مغرفه كبيرة تاع العشاء وماشي مغرفه صغيرة تاع قهوة كحلة، يعني مغرفه متوسطه. زيدي زوج مغارف كبار تاع الكيتشاب، واللي ما عندهاش كيتشاب دير مغرفه تكون مسطحة، تكون كبيرة مسطحة تاع طماطم تاع العلب. ديري رشه تاع زعيتره، وديري مغرفه صغيرة تاع بابريكا واللي هي فلفل احمر، وديري ربع مغارف تاع الزيت. جيبي des morceaux تاع الدجاج على حسب افراد العائلة، دخلي هذيك la marinade كامل فيهم، وجيبي الموس وديري شرط شرطات باش هذيك la marinade تدخل لداخل. نسيت الملح، ما تنسيش الملح، sinon الماكلة تجي صامطه وتعبك يروح في الباطل. جيبي papier film، اللي يكون عندها الوقت خليها 2 سوايع، واللي ما عندهاش الوقت تخدم بها مباشرة. انا خليتها 2 سوايع. جيبي سنيوه اللي تدخل للفوق وما تدهنيها ني والو، déjà راكي دايرة الزيت، درنا زيت في la marinade، وهذاك الدجاج تاني كطلق الزيت تاعو. جيبي سنيوه، قطعي فيها زوج حبات بصل هكذا des rondelles، ديريهم في هذيك السنيوه. جيبي قيس فنجان حتى الفنجان ونص تاع الماء، ضيفيه لهذيك la marinade، خلطي كامل هذوك المكونات وطلي هذاك البصل بهذيك la marinade. زيدي نقي حبات بطاطا تقريبا على حسب الحجم تاع الدجاج، كمية تاع الدجاج، زوج حبات، ثلاث حبات بطاطا، ديريهم des rondelles وستفيهم فوق هذاك البصل، وديري نفس الطريقه، اطلي كامل الطبقة الاولى هذيك la marinade، من بعد قلبي هذيك البطاطا، زيدي طلي هذيك الطبقة اللي تكون من تحتها. جيبي حبه طماطم حتى زوج حبات يكونوا كبار، ستفيهم فوق هذيك البطاطا، وثانيك ديري نفس الطريقه، اطليهم كامل بهذيك la marinade وعاودي قلبي وطلي الطبقة اللي ما فيهاش. من بعد ستفي هذوك الاطراف تاع الدجاج فوق السنيوه وغطيهم بال papier cuisson ودخليهم ال four يكون مسخن من قبل، شعلي غير من تحت، تدي لك ساعة وربع حتى ساعة و20. كي تشوفي الصينية تاعك ولا الخضر تاعك طابو، الشعلي من الفوق. بالنسبة ل la marinade اللي تبقى، زيدي لها ثانيك فنجان حتى الفنجان ونص تاع الماء، وديري هذيك la marinade فوق كامل المكونات. كما قلت لك من قبل، جيبي papier cuisson، غطيهم. من الاحسن هذاك papier cuisson تشمخيه بالماء باش يجيك ساهل ويجيك يعني تقدري تغطي به السنيوه، واللي عندها papier aluminium دير كطبقه ثالثه، انا ما كانش عندي ما درتوش. دخليه لل four كما قلت لك ساعة و20 هكذاك تقريبا. من بعد كي يطيب طفيه من تحت والشعلي من الفوق باش يحمر، وشهيه طيبه.